Bonsoir et bienvenue dans cette séance de production de l'écrit. غادي نشوفوا لي زيكزيرسيس ديال الصفحة 115 واللي ما كنتش ناوي باش نديرها، ولكن نزولا عند رغبات عدد كبير من المتتبعين اللي طلبوها بإلحاح غادي نديرها، وواخا نقولوا علاش ما كنتش باغي نديرها. اولا مطلوب منا نوصفوا واحد الصورة من هادو اون 2 أو 3 ليني. واش الصورة كتوصف في 2 أو 3 ديال الأسطور؟ صعيب شوية، ونستعملوا فيها لي زادجيكتيف ولا كومباريزون وكذا، صعيب شوية. الحاجة الثانية هو هاد ليكزيرسيس الثاني، وعلى هذا بوحدو ما كنتش باغي ندير هاد الدرس هذا. علاش؟ لأن مطلوب منا نوصفوا هاد الصورة من خلال 3 المستويات، او بروميي بلون او سكون بلون او فون. ولكن هاد الصورة هادي ما عندهاش 3 المستويات، فيها غير 2: الزرافة والصغير ديالها، وكاين هاد الغابة في العمق. كاين غير بروميي بلون سكون بلون، مكاينش او فون. او فون نيت هو لو دوزيام بلون، ما عرفتش انا. بون، واش كيعتبروا هاد السما هادي هي ان تخوازيام بلون؟ ما يمكنش. بون واخا ماشي مشكل. اذا بالنسبه لو بروميي اكزيرسيس، الصوره اللي غادي نوصف هي هادي. Sous un ciel peu nuageux, 3 enfants courent dans un terrain verdoyant. Ils chassent des papillons. Au fond, s'étend une forêt dense. C'est magnifique de jouer sur une parcelle de paradis où on ne voit la moindre trace de pollution. Alors, تحت السماء قليلة الغيوم 3 أطفال يركضون dans un terrain verdoyant. واحد التيران، واحد الساحة، واحد الميدان خضر. Il chasse des papillons، كيجريو خلف واحد الفراشات. Au fond s'étend une forêt dense، في العمق كاينة واحد الغابة كثيفة. C'est magnifique، رائع جدا de jouer sur une parcelle de paradis، رائع جدا لعبوا في واحد القطعة من الجنة. Où on ne voit la moindre trace de pollution، واللي ما كنشوفوش فيها أدنى أثر ديال التلوث. Et pour le deuxième exercice, il faisait beau. Au premier plan, une girafe et son petit mangent les feuilles d'une branche d'arbre. Au second plan, on voit une savane avec ses arbres maigres, au fond du nuage dense qui s'approche. Il faisait beau، يعني الجو رائع. au premier plan واحد الزرافة وولدها كياكلوا الأوراق ديال واحد الغصن أخضر ديال الشجرة، غصن ديال الشجرة. au second plan on voit une savane، كنشوفوا واحد الغابة. لا سافان هي غابة، والغابة اللي كيكون فيها الزرافات إلى غيره. avec ces arbres maigres، ولي زاربغ اللي كيكونوا في لا سافان معروفين بأنهم كيكونوا العويدات ديالهم رقيقين شوية، ماشي بحال الشجر اللي كيكون في الغابات اللي كيكون فيها بزاف الأمطار. au fond في العمق دي نياج، كنشوفوا غيوم دونس كثيفة كيسابروش، اللي راها جاية وكتقرب. كنتمنى نكون وفيت المطلوب، وأملي أنكم تستافدوا، وصادقا كنتمنى لكم الاستفادة. بارطاجي لا فيديو الى عجبتكم، ديروا لايك، كتبوا كومونتير، ابونيفو. اللي مازال ما فعلش الجرس يفعل الجرس، لان بزاف فيكم كل مره كيبقاو يطلبوا واحد الدروس. فعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد في اوانه. والاساس قراو مزيان، اجتهدوا مزيان. au revoir.